ما شاء الله تبارك الله. المرزوق كيف الآن؟ ما شاء الله تبارك الله حق الكعبة 29/5 يوم ما شاء الله تبارك الله 1444. الساعة كيف اختفت الآن ما شاء الله تبارك الله. قوة طول وأمطار الآن على مكة ما شاء الله تبارك الله. يا رب هذه السيولة الدائري مكة المكرمة 29/5/1444. تصوير أخوكم سهل. لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا برحمتك. اللهم صيبا نافعا. اللهم صيبا نافعا. لا إله إلا الله. ما شاء الله تبارك الله. جدة الآن تمطر أمطار، سبحان الله العظيم. ما شاء الله تبارك الله. اللهم اجعله صيبا نافعا